أصدقائي، راح نشوفكم اليوم الطيور مالتنا. عندنا زواجر، هاي زواجر مال فكة. ما شاء الله ما شاء الله. هذا عندنا أبو مفكوك من البصرة وراجع، وهذين بناته يعني ابنه وابن ابنه، وعندهم افراخ بعد. هذول اثنين مال ابن ابنه. ما شاء الله. هذا واحد، هذا وهذا الثاني ان شاء الله. هذا حجلناه ما شاء الله تبارك الله.